بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هذه بولو 7 يعني بولو 7، يعني هم كلهم كيف كيف، الخمسة والستة والسبعة كلهم كيف كيف، ميكانيك واحد أغلبية. باش نبدلوا لها الفرامل الخلفية اللي هم الفريدوات اللي هم هذوما freins arrière، المهم الفرامل الخلفية. تو باش نبدلوهم معاكم هيكل تو. نحلو الطنبور ونحلو المايو تو. هكا نحلو المايو، مفتاح 30. نجبد المايو هذا، نجبدوه. ونجيبو نحلو الرسولات هذوما اللي يشدو الفريدو. هما كعبتين. بعد نقص على هذا هاك خرجوها. هكا نحو هذا كابل فرماء. هذا الرسور بتاع اللامة بتاع الفرشيت، هذه الفرشيت نتقوى عليها هكا شوي باش نجبدوها. هذا نتاع ال réglage، هذا réglage frein. هذا نفرق بياسة بياسة. هذاك جدد خليل شريقة. تو مش نركبو جديد، اخذ غير شوف الفرق بين هذا الجديد، هذه جديدة، هذه جديدة، اخذ الفرق فيها جديدة، اخذ هذه لهنا على حديد وصلت، شوف الفرق، اخذ هذه بين الجديد والقديم، اخذ كيفاش هذه ما عادش يعني. هاي مش نركبو جديدة. هكي نركبو جديدة، اختلاف كيفاش نحطو ال ressort هذا، شوفوه نحطوه في النقبة هذه، هاهي نحطوه في النقبة هذه هكا. بعد نجيبو الفرشاة اللي هي هذه، ها كيفاش تركب، عندها حرف اللي هو هذا، ها الحرف اللي هو هذا، ها هو المتحرك سبعي هكا، نحطو فيه التل هذا ونضوي عليه هكا، وخذو كيفاش شوية، لازم شوية قوة هكا. شفتوا كيفاش ال ressort ركب هذا في بلاصتو. هكا هكا نجبدو ال ressort الساعة باش نركبوه. هكا ركبنا ال ressort في بلاصتو هذا. تو مش نركبو ال fourchette. عندنا ال ressort هذا الكبير نحطوه في الثانية مش في الأولى، يلزمه في الثانية. هما فما نقبتين هكا، ونجيبو كالعادة ال pince نقصو عليه يشد بلاصتو. هكا نعطوه ضربة كبيرة باش كيما تشوفو فيه هكا. نجيبو تو المسامر، هذا المسامر ركبه بالكعبة. بعد وقت قبل بالضبط حط دور شطر دورة يشد بلاصتو. نعاود كيف كيف المسمار الثاني. كان مسامر ركبو. نجيبو تو عنا اللي هو ال ressort هذا، اخزرو كيفاش يركب، يركب في شيرة برك. يلزمو شوية قوة. تيجي خذ جفال جديد ودير به واحد. خذها jeudi. jeudi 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 مش الغاز العادي. خذها مدتين ولا ثلاثة ورد عليها مليح تحل كلها. اعطيهم ياخذوا جفال، علاش ما تعطيهمش ياخذوا جفال؟ ها؟ كم فيه؟ انا تعطيهم ياخذوا جفال؟ انا نصبر من هنا هذاك عام. تو باش نحطو ال réglage اللي هو هذا. هذايا réglage، شفتوه ال réglage هذا؟ كي حطينا ال réglage هذا ال ressort تاع ال réglage. نمسحو هذا من الغبرة هكا. هذا المايو نرجعوه. نكبسوه هيك العادة هيك. هذا المايو لبسناه. تو باش نحطو الطنبور في بلاصتو. كي ال vis نرجعوه. نضربوا عليه شوي كان فما باش يتسنتر في بلاصتو، هاك يولي يدور libre. شفتو كيف يولي يدور libre؟ اللي هو هذا نكبسوه بالكدا تفقدوه. هكا نرجعو له ال bouchon تاعو.